السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معايا طقم للمحجبات. تفصيل الخمار اللي هو الجديد، الخمار الفرنسي، يعني في ناس بتقول عليه الخمار الفرنسي، بس هو ده الخمار الجديد، طبقتين من الخلف وطبقة واحدة من الأمام بشكل مثلث. معايا مترين من القماش في عرض 180. أنا بفصل 80 سنتي. اللي انا هفصله من 80 سنتي دول هيبقوا هما الطبقة اللي تحت اطول شوية، يعني زي ما ظهرت في الصورة كده. دي 80 سنتي هتبقى الطبقة اللي تحت، في طبقة فوقها هتبقى 70 سنتي. دي 80 في 80. بتعمليها بشكل المثلث كده. لو انت عايزة ما تقيسيش بالمزورة، بتروحي عاملة زاوية مثلث ال80 سنتي اللي انا علمتهم من الطول بتاع القماش ده، البورصو اللي هو اللي في ايدي، وبعدين نطبقهم على الاتجاه بتاع عرض القماش ونعمل العلامة، يبقى 80 في 80. بعد ما عملنا علامة 80 سنتي من طول المترين، برجع اعمل بالمزورة 70 سنتي كمان. ده هيبقى الطبقة اللي فوق، يعني الطبقة اللي تحت في الخمار هو هيبقى خمار مثلث. اللي تحت اللي هي الطويلة هتبقى 80 سنتي في 80، والتانية هتبقى 70 في 70. اللي انا بعلمهم دول 40 سنتي علشان هنعمل نقاب. يبقى احنا كده هنعمل طقم اللي هو الخمار ومعاه النقاب الماليزي، هيبقى باستك. كده بنشق من عند الاتجاه 80 سنتي، يعني انا علمت 80 سنتي من الطول بتاع المترين، وبعدين اخدت 70، بعدين اخدت 40 سنتي، وعلمت على يعني 80 سنتي في البداية، 80 في 80، وشقيت على 80 في 80 بطول 80 سنتي من الطول في العرض كله. فصلت القماشة بتاعتي دي العلامة اللي هي 80 سنتي، 80 من الطول في 80 في العرض. ده هيبقى الطبقة الطويلة. ودي 70، هي معايا 70 في 80، لان انا علمت 80 وشقيت، فصلت القماشة كلها، قسمتها. لسه هنشيل 10 سنتي علشان تبقى 70 في 70. دي هتبقى النقاب 40 سنتي، 40 سنتي في 80، عشان هيتطبق على بعضه طبقتين، هيبقى 40 في 40 على طبقتين. تمام كده. لسه معانا باقي القماش، لان انا اخدت من العرض اللي هو 180، اخدت منه 80 سنتي بطول المترين، هما اللي انا بقسم فيهم دول. دي القطعة اللي هتبقى الطبقة التانية اللي هي 70 في 80. احنا لازم نخليها مربعة، 70 في 70. بفصل 10 سنتي دول، بعمل علامة صغيرة. انا ليه عملت العلامات اول كلها وبعدين قصيت، بحيث ان هي تبقى سهلة على الجماعة المبتدئين ازاي يعملوا الخمار المثلث، ما يبقاش محير معاه. كده بقت 70 في 70. لسه هنقص كمان طبقة تانية نفس المقاس، 70 في 70، علشان احنا عايزين الطبقة الخلف هيبقى طبقتين، هيبقى واحدة 80 والتانية اللي فوقها هتبقى 70، والأمام هيبقى 70. لو انتوا حابين تعملوا الخمار بطبقتين أمام وطبقتين خلف، بتعملي يبقى طبقتين 80 في 80 وطبقتين 70 في 70. القماش هيجيب يعني المترين في عرض 180 هيعمل لك النقاب والخمار اللي هو الطبقتين، طبقتين أمام وطبقتين خلف. كده انا باخد من القماش اللي انا طلعته، لسه هنعمل منه اللي هي 70 في 70. انا بعلم كده 70، هنعمل 70 في 70، وبعدين هناخد 95. هنعمل منهم القرطة بتاعت النقاب، القطعة التانية اللي بتبقى على القورة كده بتاعت النقاب على الوش.
وهناخد ال30 سنتي في 95 اللي هما اللي هيتركبوا في الخمار بتاعنا، علشان يعملوا اللي هي البندة المشبوكة في الخمار. لسه هناخدهم من باقي القماش اللي انا بقص منه 70 في 70 ده. كده انا علمت 70 في 70. هوريلكوا ازاي هتقصوها، هتبقى ان شاء الله سهلة معاكم خالص. القماش ده بيجي بالشق، ما تعمليش بالمقص، يعني بالشق بيبقى يطلع معاكي مظبوط ان شاء الله. القماشة ديت معايا كريب سعودي اللي بيتعمل منها النقاب، قماشة بتبقى طرية. دي طلعت معايا، اخدتها من القماش اللي هو البواقي، هعمل منها الشريطة بتاعة النقاب. هتبقى الطول 95 في 8 سنتي على طبقتين، يعني 16 في العرض. بس انا بسويها عشان كانت بالمقص فمش مظبوطة. بنعملها شق بتتظبط معانا، يبقى مفيش فيها حتت طالعة ولا نازلة. بنظبط على طبقتين كده 8 سنتي. في بيعملوها 7 سنتي على طبقتين، بس الشريطة بتبقى رفيعة. انا هعملها على 8 عشان بعد التقفيل تبقى 7 سنتي على طبقتين. برضو بتعملي علامة بالمقص كده وبتشقيه، يعني هي وهي مفرودة كده. القطعة اللي معايا 16 سنتي على طبقتين، بتديني 8 سنتي في الطول 95. دي كده الشريطة بتاعت النقاب اللي انا قصيته 40 40 في 80 على طبقتين، 40 في 40 على طبقتين، علشان بعد التقفيل بيصفى على 38 في 38. وهركب له استك هتشوفوه في التقفيل. لسه معايا البندة اللي هي بتتشبك في الخمار اللي هو الفرنسي ده. بنعمل ايه؟ هناخد 95 سنتي طولها، ولو متر مفيش مشكلة، هي بتبقى طويلة شوية عادي مفيش مشكلة. بس هي القماشة جابت معايا 95، وبناخد عرضها 30 سنتي. يبقى كده شريطة البندة عشان تطلع معاكي مظبوطة بتاخدي 95 سنتي في 30 سنتي. بنفصلهم ده كله من القماش اللي هو الزيادة. لسه معايا باقي اهو، يعمل طبقة تانية للخمار. يعني انا عاملاها طبقة واحدة في الامام، لو انت حابين تعملوا طبقتين الامام كده هيقضي. بنطبق القماشة اللي هي 95 طولها، طبقتها كده على 2، قسمتها على 2، بعدين هنطبقها على 4. كده بقيت على 4 طبقات، هتديني 15 سنتي. 15 سنتي كده الارتفاع بتاعها، كده تعطينا 15 لان هي 30. هناخد 16 سنتي دول اللي هيتركبوا. هنا عملت علامة 16 سنتي كده، 16 في الارتفاع 30، 15. وهنا بناخد 10 سنتي عشان دي اللي هتتربط يعني زي الشريطة كده اللي هتتربط من الخلف في الرقبة. بنعلم من عند زي نص سنتي، نزلتهم كده بالطباشير، وبنعلمها موصلينها ل10 سنتي. دول هيتقصوا. هنعمل علامة صغيرة كده من عند علامة الطباشير بالمقص، نفتحها وبعدين نقصهم نفصلهم. في التقفيل هوريلكوا دي هنركبها ازاي. هيطلع معاكي الخمار الفرنسي او الخمار الجديد على حسب ما بتسموه. هيطلع معاكي ان شاء الله مظبوط وسهل. هي الطبقات يعني الطبقة اللي تحت معلمتش قوي في العلامة قوي، فانا برجع اظبطها تاني بالمقص. دي كده طبقة من الطبقات. حطيت الاولانية اللي هي 80 في 80 عشان هي الاكبر كده،
80 في 80 هي اللي تحت، فوقها 70 في 70. في هنا حرف بورسل انا شلته علشان في التقفيل ما يبقاش حرف البورسل باين في التقفيل. زي ما قلت لكم القماش اللي باقي معايا هو باقي يعمل كمان طبقة، يقضي طبقتين امام وطبقتين خلف، 2 في 80 في 80 ويقضي 2 70 في 70. بنحط الطبقات كلها، هي على فكرة زي مربع لان هي 70 في 70 والكبيرة 80 في 80، فبيبقى شكل المربع. بس احنا ما بنيجي نقص الخمار بناخد زاوية من المربع ده اللي هي بتدينا شكل المثلث، ما كده الثلاث طبقات فوق بعض. انا عملت علامة صغيرة في نص المثلث كده وبناخد 17 سنتي. دي بقى كده العلامات هتطلع معاكي مظبوطة ان شاء الله، 17 سنتي. وعلى فكرة القصة دي او الشكل ده في العلامات بتاعة 17 سنتي دوران دوران كده، دي قصة الكالوش عشان تطلع معاكي الكالوشة برضو مظبوطة، نفس قصة الكالوشة اللي هي الدورانة اللي فوق، لكن تطبيقة القماشة لأ. بعد ما عملنا 17 سنتي بتروحي جايبة من الحرف من العلامة من هنا للحرف بتاع العلامة واخداها خط مستقيم، تمام. ما تعمليهاش دورانة الطبقات كلها، اوعي تعمليها دوران لان ما بتظبطش معاكي في التقفيل، بتبقى متعبة. يبقى انت خدتي 17 دوران كله وبعدين اخدتي خط مستقيم. هنروح قصين الثلاث طبقات كلهم الخط المستقيم، تمام. 3 طبقات اتقصوا الخط المستقيم. بعد كده بنفصل الطبقتين اللي هما اللي هيبقوا في الخلف في الظهر من الخمار. بعد ما فصلناهم بتفصلي الطبقة بتاعة الامام بس هي اللي هتتقص الدوران. لو انت هتعملي الامام طبقتين على بعض بتحطيهم على بعض برضو وتقصيهم الدوران، لكن بتاعة الخلف هي اللي خط مستقيم اكيد، عشان في القص وفي التقفيل تبقى معاكي في التقفيل مرتاح. خلاص احنا كده بعد ما قصينا، ودي الشريطة اللي هي البندة اللي هتتركب فيها، بتتركب بقى في الخط اللي هو المستقيم ده عشان تبقى مرتاحة معاكي. اما الطبقة الدوران دي بتبقى هي اللي في الوجه من قدام، وبتترفع رفيتين صغيرين هوريلكوا على التقفيل. كده خلاص الخمار بتاعنا جاهز والنقاب قصناه، ودي القماش الزيادة لو حابة تعملي زي ما قلتلك طبقات. في حاجة بقى هوريها لكم في النهاية خالص ازاي تظبطي الحروف بتاعة الخمار. لو انت هتعمليه من عند الكتف كده هو بيبقى جاي فيه قفل من الجنبين، من عند الدراع من الدراعين بيبقى مقفول. فيه الطبقة اللي هي 80 سنتي دي بتبقى زيادة شوية، هوريلك هتظبطيها ازاي في نهاية الفيديو. اول حاجة هنا في التقفيل هنبدأ بالشريطة النقاب اللي هي 8 سنتي على طبقتين في الطول 95 سنتي. انا دايما بعيد المقاسات علشان المبتدئين. والنقاب ده اللي هو بأستك بيبقى ماليزي. كده احنا بنقفل شريطة القرطة او بتاعة النقاب اللي بتبقى على القرة. انا على فكرة عديت حتة زي صبعين كده، يعني رفعت الدواسة وعديتها، ما قفلتش النقاب كله علشان هي اللي هعدل منها ما قفلتش الشريطة كلها، سبت فتحة كده صغيرة علشان بعدل الشريطة منها. باجي من الواجهة اللي هي المقفولة خالص وامشي بمفك بقلم باي حاجة يعني بتعدلي بيها، وبنطلع من الحتة اللي انا سايباها عرض صبعين كده مفتوح. بعد ما بتعدليها بتمشي عليها المكوة وبعدين تدوري عليها تاني اللي احنا قفلناه ده. بعد ما بتعدل وبيتكوى بتدور عليها على الحرف عشان يخلي شكلها حلو الشريطة. هنا انا شلت حرف من البرسل كان لسه معايا هنا في النقاب. النقاب زي ما قلت لكم العرض بتاعها
40 سنتي في الطول 80، طبقتها على 2 عشان تعطيني 40 في 40. وده الاستك اللي انا هركبه فيها وهوريلكم هنركبه ازاي. بناخد 19 سنتي من الاستك، ولو حابة 20 سنتي مفيش مشكلة. انا قصيت 19 سنتي من الاستك ده. بنقفل جنب من النقاب، يعني شوفوا انا اخدت دي كده الوجهات المفتوحة، المقفولة هي اللي هتبقى فوق عند الوجه عند الاستك. انا اخدت نص النقاب من تحت ومشيت بيه، هاجي لفوق لعند ما هركب الاستك. بنقفل كده وبعدين بتسيبي فتحة صغيرة كده، بنعدي الاستك منها وبعدين اثبت حرف الاستك. انا يعني قفلت خالص، جيت عند الحرف وضيقت على نفسي، مش كنت اسيبها واسعة شوية، لا ضيقت على نفسي خالص، غلبني هو شوية، لان انا مشيت بالدواسة لغاية ما قربت خالص عند القفل. يعني المفروض انتوا تخلوها اوسع شوية بحيث ان الاستك يبقى تركيبه سهل وانتوا بتعدوه. كده انا خليت الاستك باين منه حتة صغيرة، بعدين هثبتها، هندوس عليها نثبتها. الاستك انا دخلته كده لجوه علشان لما تعدلي النقاب بعد التقفيل الاستك هيبقى لبره، واحنا بنسيب حتة في النقاب من تحت بنعدل منها النقاب. تمام كده بتتأكدي ان الاستك مفيش فيه لفة، يعني معدول معاكي، مفيش فيه دورانة او مقلوب، بنفس الاتجاه اللي انا ركبت فيه وبتشديه تتأكد. خلاص اتأكدت ان هو معدول زي المسطرة كده، مفيش فيه قلبة ولا ملفوف، تروحي ماسكاه بايدك، ما تسيبهوش، تمسكيه بايدك كده. انا ماسكاه لغاية ما اساوي الحروف من تحت وانا ماسكاه برضو ما سبتوش، يعني انا ماسكاه بايدي ما سبتش حرف الاستك بالنقاب لغاية ما اشد اهي كده، وبثبت عليه بالدواسة. ثبت عليه. بعد كده بقى لسه النقاب من تحت في حتة انا ما قفلتهاش، يعني هي بنقفل نصها بس ونسيب النص، بنسيب حتة لعدل النقاب منها. انا دايما بسيب الحتة اللي هعدل منها النقاب بتبقى في النص، ما تخليهاش من الجنب عشان هتتعبك وانت بتعدلي. بعد ما تعدلي النقاب وتيجي تظبطيه مش هتتعدل معاكي، اما ما بتكون من النص بيبقى الحرفين قلبين لجوه، فبتساعدك في الكون وعدلة الحرفين يبقوا متساويين مع بعض. انا عدلت النقاب كده كده، هو محتاج مكوى وبعدين تدور عليه تاني بعد المكوى بتكون اتظبط معاكي. انا دورت عليه بعد مكويته ودورت عليه تاني علشان يبقى مظبوط معايا، بس بعد ما طلعت كل الحروف المتنية لجوه. وده كده شكل الاستك فيه. يعني هو بيبقى صافي النقاب بعد ما بيتعدل على 38 في 38، بس في القص انا عاملاها 40 في 40 على طبقتين. دي كده الشريطة اللي هي هتبقى متركبة في الخمار. بنقفل من الحرف كده ورايح لعند الحتة اللي احنا سايبينها اعرض شوية، اللي هي 30 سنتي وهي مفرودة 30 بس، وهي على طبقتين بتعطيك 15 سنتي، يعني هي كده على طبقتين عطيانا 15 سنتي. بنلف ونطلع على الحرف كده، وبعدين بعد ما نعمل الجنب التاني هنعدل الشريطة البندة بتاعتنا اللي هي هتتركب في الخمار. انا عاملة طريقة الخمار ده على الفيديو على القناة عندي، عاملة فيديو قبل ده، بس كان الخمار يعني طبقة واحدة، لكن الخمار اللي انا عاملاه ده طبقتين من الخلف، دورين يعني.
لكن في فيديو تاني انا منزلاه على القناة من فترة، عاملاه طبقة واحدة، ولو حابين تشوفوا اللي هو طبقة واحدة انا قصها ازاي. فالطريقة دي مختلفة جنب التاني خالص، الطريقة دي مختلفة في القص لان الطبقتين في القص بيبقى مختلف. دي كده اللي هتتركب في الخمار. لسه معايا كده الخمار. الخمار زي ما انا قايله لكم فيه طبقتين اللي هما الخلف، علشان هما فيهم واحدة كبيرة عن التانية، هما اللي مقصوصين خط مستقيم كده، اما اللي فيها دورانة دي هي اللي هتبقى على الوجه. دي كده هي الظهر. بنسوي الطبقات مع بعضها. وهنعمل اللي فيها الدورانة اللي عليها النقط دي اللي هتبقى في الوجه من قدام تحت الدقن كده، هنعمل فيها رفي. بس انا سويت الطبقات مع بعضها كده. بنرص الطبقات على بعضها، هما 3 طبقات، وما بدوسش على حرف القماش، لا بعدي زي سنتي كده، برفع الدواسة وبعديه علشان لسه انا هرفي الحرف وهركب. يعني هتشوفوا انا هعمله ازاي. لازم ما تقفليش من الحرف، عشان لو قفلتها ترجعي تفكي نص سنتي تاني. بنسوي الطبقات مع بعضها. شوفوا الطبقة اللي هي بتاعة الخلف جاي من عند التقفيل ده كده عند الكتف، يعني هي زيادة 10 سنتي اللي انا سايباها. في نهاية الفيديو هوريكم ازاي تخلوا الحرفين دول متساويين من الحروف. لكن لو انت عايزة تسيب 10 سنتي دول ما تقصهمش، هيفضلوا لما تكون انت عاملة 4 طبقات، 2 امام و2 خلف، بتخلي الاتنين القصيرين طول بعض بالظبط، والاتنين الطوال طول بعض. لكن علشان انا عاملاهم 3 طبقات، فلازم الحروف تبقى من عند الذراع كده، من الجنب، يبقوا نازلين بسحبة. هوريها لكم في نهاية الفيديو انا عملتها ازاي، يعني هوريها لكم. هنا في التقفيل انا ما بقفلش خالص للحرف. شوفوا انا طلعت سبت زي صبعين كده، لان انا لسه هسرفل الخمار بتاعي، لسه هسرفل الدورانات دي، المثلثات دي هتتسرفل. فلو انا قفلت ما هعرفش اظبط السرفله. هنا انا رحت عند السرفله، هسرفل من الجنب برضو، هسيب الحته الصغيره اللي انا قلت لكم عليها زي سنتي من فوق، مكان ما هركب لسه شريطه البنده اللي هتتشبك في الخمار. اهي. وهنا برضو شوفوا انا طلعت ما سرفلتش للحروف، سايبه زي صبعين، وهوريلكم انا سبتهم ليه. بس اما اعمل الجنب التاني اللي هيكون من على الكتف التاني. الحروف بتاعتنا اللي هي رايحة مثلثات دي، انا هفصل كل طبقة وهدور عليها سرفلة. شوفوا انا دورت عليها كده سرفلة عشان تعمل لي المثلث من الظهر ومن الامام. كده هسرفله. انا عاملة السرفلة دي على فكرة جايبه لها بلكة تانية بتعمل السرفلة برم للطرح وللخمار وكده، فمش سرفلة عريضة. بنجيب لها قطعة تانية بتروح الراجل بيعملها برم، يسنها بتبقى رفيعة خالص، ببرودها تبقى رفيعة تعمل معاك الخمار.
يبقى احنا كده قفلنا الخمار الثلاث طبقات مع بعض، قفلناهم من الجناب، وسبت الحروف من تحت علشان امسك كل حرف من ورا، من الخلف ومن الامام. المثلثات دي اسرفلها كل طبقة لوحدها، لكن من الجناب الطبقات متقفلة مع بعض. بس انا هنا بسرفل كل طبقة لوحدها اهي. انا سبت الحروف دي مرضتش اعملها عشان اعرف اخد كل طبقة اسرفلها واعمل المثلث بتاعها كل واحد لوحده. الحرف اللي هو الزيادة ده لسه هوريلكوا احنا هنظبطه ازاي. بس انا بقفل كده بقى الجناب، الحتة اللي انا كنت سايباها صابعين دول بشبكها معاها، بقفلهم مع بعض عشان ما ينسلش. والجنب التاني كده بنسرفل الحروف مع بعضها. لسه هنسوي معاكم الطبقة اللي هي زيادة 10 سنت دي، هوريلكوا هنعملها ازاي. كده معايا الثلاث طبقات، طبقة امام واتنين في الخلف. لسه معانا هنا الوجه اللي هي اللي انا عاملة فيها القصة. دول الطبقات زي ما انتوا شايفين، عشان هو على المقلوب الطبقتين القصيرين مع بعض، والطبقة الكبيرة هي اللي هتبقى في الخلف اهي. بس لما بتعدلي الخمار بيتفصلوا طبقة واحدة الامام واتنين خلف فوق بعض. الحروف بتاعت السرفلة دي لازم تتقص بالمقص، لان لو شدتيها بتكشكش القماشة وتبوظ السرفلة تاني. ده الحرف اللي انا عملته دوران، قلتلكوا هيبقى هو اللي عند الوجه في الامام. بنعمله رفيتين صغيرين، بيترفى رفيتين جوا بعض كده صغيرين على السن رفيعة. شوفوا انا سبت الفتحة اللي قلتلكوا عليها سنتي، انا سبتها بقى ليه؟ علشان انا هرفي الحروف كده رفيتين جوا بعض صغيرين، فلما بتبقى مفتوحة الجنبين او الزاويتين دول بيساعدوا معايا لف الحرف. بعد ما برفيهم بنركب البندة او الشريطة اللي هتبقى متركبة في الخمار. هي فيها لف عشان انا عاملاها مرفية رفيعة خالص، بس لما بتتكوى انا لما كويتها لقيتها اتفردت خالص، ما عادش فيها اي مشكلة. لسه هنركب الشريطة بتاعتنا دي البندة، هنركبها في الخمار. بتتركب في الجنب في الخلف اللي هي مقصوصة، اللي انا قصيتها زي ما قلتلكوا اتقصت خط مستقيم مفيش فيها دوران. بناخد طبقة من الطبقتين بتاع البندة، بس انا هنا بطبقهم على بعض وهعمل علامة في النص بالظبط
عشان تطلع معاكي مظبوطة، ما تبقاش مرحلة بجنب. وبنتني الخمار برضو من الخلف بنعمله على 2 وعلامة صغيرة. طبعا بتاع الخلف طبقتين على بعض مش طبقة. بنحط العلامات على بعضها كده وبعدين بنقفل. في زي نص سنتي بس طالع لبره كده بتساوي عليه. انا بديت من النص ورايح للحرف، ورجعت دورت من النص ورايح للحرف عشان انا حاطه العلامات في النص. ده بيبقى احسن شوية علشان ما تخيطيش من البداية وتلاقي القماشة مشت معاكي كلها على جنب واحد، وبقيت زيادة في جنب والجنب التاني نقصان. بعد ما قفلناها كده بنتني الحرف التاني وبعدين ندوس عليه. بس اهم حاجة بتتأكدي ان العلامات جاية على بعضها. حابة تجيبيها من الحرف بس تكوني متأكدة ان العلامات جاية على بعضها عادي. عايزة تاخديها من النص وانت رايحة للحرف وبعدين تجيب النص التاني مفيش مشكلة، على حسب ما تريح معاكي في التقفيل. انا بظبط الحروف معايا كده على بعضها وبندوس عليها نثبتهم مع بعض واحنا رايحين لعند الشريطة اللي مشبوكة في البند، اللي مشبوكة في الخمار. بس وانت بترفي الحرف كده وماشية عليه بتتأكدي ان الخياطة جاية على بعضها، لان احنا قفلنا في الاول طبقة واحدة، فانت لازم تظبطي الطبقة التانية تبقى فوق اللي اتقفلت الاول علشان ما يبقاش ملفوف منك. كل ما تظبطي الطبقات على بعضها يريح معاكي في التقفيل. بتدخلي الحروف اللي هي اللي تكون لفة معاكي كده بتزقيها لجوه وتفردي قدامك القماش علشان يتظبط معاكي. وفي المكوى بقى بيتفرد بيبقى مظبوط. احنا كل ده ولسه ما عملناش الحروف اللي انا قلتلكوا عليها في النهاية. لسه معايا حروف هوريلكوا هعملها ازاي عشان يديني الشكل اللي هوريهولكوا. هجيب لكم صورة صغيرة كده في الجنب علشان يبقى نفس الشكل. هوريلكوا هتعملوه ازاي من الجنبين من عند الكتف. كده عايز المكوى بس بتظبطيها وبنقفل الزاويتين اللي انا عملتهم سرفلة بس من غير تقفيل. بنعيد على الزوايا الحروف اللي هي اللي تحت
كان في حتة اللي قلتلكوا عليها صابعين كنت سايباها عشان اعرف اسرفل كل طبقة لوحدها. هنا احنا بقى بنطبع بالمكوة، بس بتساوي الحروف على بعضها، وبعد المكوة بتدوري عليها تقفيل. بس تقفيل المكنة على النقاب لازم يكون على الحرف، ما تدخليش لجوه ما تسيبيش حتى بلو نص سنتي، لا ده بيبقى على الحرف خالص. عشان يدي شكل حلو لازم تكون على الحرف. ودي الشريطة بتاعت النقاب اللي بتتربط لفوق. وده الخمار. هيطلع معاكي حلو واحسن من الجاهز لو عملت زي ما انا عملت بالظبط. بتفردي بقى بالمكوى مكان الخياطة التقفيل اللي في الجنبين. شوفوا بقى احنا هنعمل بعد ما افرد الجنب التاني عشان يبقى مفرود معاكي في اللبس ويبقى شكله حلو. اهم حاجة الجنب بتاع التقفيل ده يتفرد بالمكوى. طبعا انا عملته استعجالة يعني كده فرد سريع، لكن هو بيبقى محتاج مكوى حلوة. والحرف اللي هو الدوران عند الوجه ده شوفوا هو معايا فيه لفة صغيرة، عشان الدورانة اكيد لازم بتلف كده في التقفيل في الرفي. بس انا كويتها فردت معايا بقت مظبوطة بعد المكوى، يعني لما بتكويها بتتظبط. الطبقات بتاعتنا واحدة قصيرة في الخلف والاتنين في الخلف، واحدة قصيرة واحدة طويلة وواحدة امام. هنا بقى انا هعمل لكم الشريطة اللي بقول عليها الحرف اللي من الجنب ده امتى بتسيبيه طويل؟ لما بيكون 4 طبقات الخمار معاكي. لكن هي كده ما تنفعش تفضل اطول من حرف واحد، فاحنا لازم نظبطها. هنظبطها ازاي؟ هجيب المازورة واوريلكوا ازاي تعملوها. بصوا هي من الجنب زي الصورة الصغيرة اللي انا حطاها كده، بتبقى من الجنب المفروض ان الحروف كلها مسوية بعضها، لكن من ورا من الخلف بيبقى طبقتين زي ما انتوا شايفينها في الصورة كده. فازاي هنعملها تبقى زي الصورة بالظبط؟ بتروحي جايبة المازورة، وبعد ما هسرفلها وهقصها هتلقوها هي نفس الصورة، مفيش فرق بينهم الاتنين. شوفي احنا بنجيب من عند الخط بتاع التقفيل من الجنب، بنجيبها زي سنتي بس ونازل على مفيش كده. وهنعمل الجنب التاني زيه. بتسوي القماشة تفرديها وبتاخدي زي سنتي من فوق من عند التقفيل من الجنبين كده ونازل على ما فيه. بتسوي القماشة وبتنزلي على ما فيه، بتعلميها بالطباشير بتبقى كده. السرفلة بقى ايه؟ بتاخد معاكي كمان نص سنتي بتظبط معاكي. اهم حاجة ان انتي تسرفليها تطلعيها على ما فيش، ما تعمليش فاصل او فرق في السرفلة، يعني دي بتسويها بالسرفلة. انا هروح على السرفلة وهسويها، هقصها على الاوفر وسرفلها واوريلكوا شكلها ازاي. بعد السرفلة هتلاقوها هي نفس الصورة بالظبط، لان احنا عاملين الطبقة اللي تحت 80 واللي فوق 70، فلازم يبقى فيه فاصل من القفل في الجناب. 80 كده كده هي بتبقى لازم ازيد 10 سنتي، احنا عايزينه يبقى طبقتين من الخلف، لكن من عند الكتف لازم نسويهم مع بعض. شوفوا بقى هي كده يا حلوين اهي، كده زي الصورة بالظبط. يعني انا هوريلكوا الصورة هتلقوها هي نفس الصورة اهي. هي من الخلف طبقتين ومن عند الكتف
كده طبقة واحدة من الامام وطبقتين من الخلف، بيبدأوا بما فيش كده ونازلين على ال10 سنتي اللي هما الفرق. اهي نفس الصورة بالظبط، لو انتوا تلاحظوا هتلاقوا الجنب زيها بالظبط اهي الصورة، اهي من الجنب نفس الصورة اهي. دي احنا بنشيلها عشان تظبط معاكي الخمار يبقى زي الصورة كده. ومن الخلف بتلاقيه طبقتين، هوريلكوا صورة برضو تانية بتبقى الخلف هي طبقتين. يا رب تكونوا استفدتم، وان شاء الله معانا تفصيلات جديدة. معاكم ام انس للخياطة والتفصيل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هوريلكوا الصورة دلوقتي هتشوفوها في نهاية الفيديو. وده كده الطقم على بعضه، النقاب بالخمار.